السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا أصدقائي؟ اليوم سنتكلم عن أهمية المحافظة على الصلوات الخمس، وهي من أهم الأمور التي أوصى بها القرآن الكريم وحديث الرسول الأمين. فقد قال ربنا سبحانه وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ومن يحافظ على الصلوات في أوقاتها ويؤديها بخشوع وحضور قلب مراعيا لأركانها وواجباتها وسننها، فإن الله سبحانه وتعالى سوف يكرمهم بدخول الجنة. قال جل جلاله: والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. وروى الإمام البخاري في صحيحه حديثا يدل على مدى أهمية أداء الصلاة في وقتها. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل يحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. فلا بد أن نعود أنفسنا على المحافظة على الصلوات مع الجماعة في المساجد، ونرغب زملائنا وأصدقائنا بها. فيا أصدقائي الصغار، تعالوا ننوي من اليوم فصاعدا أن نحافظ على الصلوات مع الجماعة، وندعو إليها إخوتنا وزملائنا وأصدقائنا ومن حولنا حينما نذهب إليها. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم.